ومين قالك ان انا زعلان؟ ما يمكن خير، ما يمكن كنت عايش تعبان ونهاري ليه؟ ما يمكن كنت اروح لحياة عشان تتعاش، وممكن تكون الجنة في اسم حياة تتعاش. مانيش زعلان، وهزعل ليه؟ بكرة القلب يدق حب بدل الخوف، واسم الجسم عارف نعمة انه يشوف. بتعب محدش فاهم ان القلب ليه بيشوف، وقلب العين لو ما كانش مش هنشوف. وهعمل ايه لما القلب حبه عماه بكون وحداني، وعقل القلب لما يفوق برجع تاني. ودايما خير، ما يمكن قلبي كان بيطفي نار بالنور، وكانت الضلمة وجودها يفتح فتحة نور. مانيش زعلان، واسمي وجسمي الروح عايشالي، مهما كان نلف نلف لحد ما نوصل للعنوان. قصدت بعنوان ما تقولش البنت يمين بقت بنت شمال. عملت القصيدة دي لان من غير المنصف اننا كرجالة بنغلط اخطاء ممكن البنت تغلطها يتعلق لها حبل المشنقة، واللي بيتكلموا عن اخطائهم هم كمان اكبر منهم مليون مرة. ففي رسالة مختصرة جدا، كلنا بنغلط مفيش نقاش، لكن المساواة في الظلم عدل. ما تقولش البنت يمين بقت بنت شمال، ويفرق ايه غلطك عن غلطها؟ وليه دايما غلطهم حواليه جبال، مع ان غلطهم من غلطنا؟ عالم بيكمل غلطك بكلمة راجل، وكلمة بنت بتغلط غلطك تتاكل. عالم في غلطنا منططنا، وكل شمال عملته من عليك اتشال، وخلتها شمال في غلطة. شوف حساب الدين هيفرق مين عن مين، وشوف بقى منين هتزيد كفة مين. مفيش حساب هيفرق واو عن به، وهنتحاسب من الألف للياء. طول عمرنا بنغلط وربك اللي ساترها، ولو الغلطة بقت في العلن هنلعن عمايلها. خليك عادل في كلامك ووزنه بإيديك الاتنين، واوعى كفة الشمال تعلى عن اليمين. الرهان الخسران انك تراهن على كرامتي قصادك، وكلمة كسبان ان روحي تفوز برهانك. وقيمة الانسان بتكمل بكرامته، ومعنى الامان احساسه بقيمته. ربك قال لك دايما تسعى وهو يساعدك يا ابن الناس. مش دايما رزقك كل فلوس، وممكن رزقك تبقى الصحة، وممكن تصحى تلاقي اسمك جنب واحدة تكون الماس، وممكن تصحى تلاقي اسمك جنب واحدة تكون الماس. كنت تتمنى تعيش مبسوط وربك حقق الأحلام، وجات لك أمنية اسم وصوت، وجات لك أمنية اسم وصوت ما كنتش تحلم بيها كمان. أمنية بصورة إنسان، أجمل مبروك يا عبد الرحمن، وخلي أمنيتك ليك عنوان. ده قلب البنت لما يدق يخلي القلب ضيق وجعان. ده قلب البنت لما يدق يخلي القلب تايه وجعان. حلو القلب يكمل نفسه باسم أمنية تكون نصه. ألف مبروك للشجاعه، وسقفه كبيره كده بجد يستاهل سقف عليها.
ممكن في نهايه حفلتنا بتفضل عريسنا عريستنا لاختتام حفلتنا برقصه سلو. اي حد عايز يشارك عريسنا عريستنا في الرقص اللي جاي، اتنين متجوزين مخطوبين بيحبوا بعض